السلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. فيديو جديد، اقتراح جديد كما عودتكم دائما. الاقتراح هذه المرة عبارة عن قفطان همه شيك انيق مطرز على حقه طريقه بالوينات اللي هي رائعة جدا، ب qualité ممتازة ديال الكريب، جوده اللي هي عالية. اللوينات كلهم كما كتشوفوا كلهم رائعين، كلهم غزالين. فصاله ممتازة. بالنسبة les tailles فيه من M حتى لل double XL، يعني M، L، XL، double XL، هادو هما les tailles اللي فيه. كان هذا هو الاقتراح ديالنا، كنتمنى ينال اعجابكم. شكرا على المتابعة. ما تنساوش الى عجبكم المحتوى ديالنا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. انتظروا، كاين بزاف ديال الجديد، بزاف ديال المفاجآت في الفيديوهات الجاية. شكرا، الى اللقاء.